السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم على قناتكم قناة سفينة قلب العلم. هذا المساء هو مساء الثلاثاء الواقع في 21 من شهر شوال 1442 الهجرة، الموافق للواحد من حزيران 2021 للميلاد. معكم أبدأ على بركة الله في قسم تعليم اللغة العربية للناطقين باللغة الفرنسية وللمهتمين بشكل عام، للمبتدئين وللأطفال ولمن يهتم في هذه الدروس المفيدة جدا. معكم أبدأ إن شاء الله في الدرس 43. بعد 40 في الدرس 43 موضوع درسنا اليوم الاسم الموصول. Bonjour et bienvenue de la chaîne du navire du corps de la science. Aujourd'hui, c'est le mardi 21 Shawwal, mois de Shawwal 1442 للهجرة، الموافق ل 1 le premier حزيران juin 2021 للميلاد. Je vais commencer avec vous la leçon 43. Le titre الاسم الموصول. le pronom relatif. الاسم الموصول relatif. نعم. الاسم le nom ou le pronom. الموصول relatif. الاسم الموصول. ميم فتحة واو سكون مو، صاد ضمة واو سكون صو، موصول. التعريف l'article نعم، هذه هنا سكون التعريف l'article. الاسم نعم، الاسم الموصول ضمة. إذن الاسم الموصول. Le pronom relatif. نعم، أبدأ على بركة الله معكم في هذا الدرس. Le nom relatif. الاسم الموصول. joint يرتبط أو يتعلق. نعم، يرتبط. نعم، بماذا يرتبط؟ joint 1. يرتبط ب. إذن يرتبط ب joint 1. بماذا يرتبط؟ يرتبط ب un être ou un objet. Un être ou un objet. Un être بكائن un être أو بماذا يرتبط؟ يرتبط بun objet. بشيء، كائن، شيء، بكائن ما، بشيء ما. نعم. qu'il représente. qu'il عائد على الاسم الموصول. qu'il le nom relatif. qu'il représente une phrase. يرتبط بماذا؟ يرتبط فهو يرتبط بشيء أو كائن، وهو الذي نعم ماذا يعمل؟ يمثل. présente يمثل ماذا؟ يمثل جملة ما. جملة une phrase جملة. نعم، يمثل جملة. نعم.
يمثل جملة. proposition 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 اقتراح نسبي. إذن فهو اسم نسبي. فهو اسم نسبي. إذن proposition نسبي. إذن جملة نسبية. Une phrase proposition relative. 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 إذن proposition relative. نعم relative. تسمى appelée. appelée. تسمى appelée. تسمى تدعى صلة الموصول. صلة الموصول. après le pronom relatif. نعم صلة الموصول. صلة الموصول. صلة الموصول. نعم. صلة الموصول كي والتي كي on complète. تتمم تكمل complète. تكمل تكمل تتمم تكمل تتمم on complète complète son sens. son sens المعنى. إذا معنى الجملة. إذا son sens. إذا تكمل المعنى. son sens. نعم تكمل معنى معنى من son sens. son sens عائد على ماذا؟ على une phrase. une phrase. إذا une phrase. إذا je répète avec vous. je lis le nom relatif. الاسم الموصول joint joint à un être ou un objet qu'il représente une phrase proposition relative appelée صلة الموصول. صلة الموصول. صلة الموصول. appelée صلة الموصول qui en complète son sens. qui en complète son sens. نعم. maintenant le nom. إن الاسم. le nom الاسم. نعم le nom الاسم auquel نعم إن الاسم auquel il renvoie يشير. نعم يشير. إن الاسم الذي يشير. إن الاسم الذي يشير. نعم إذا le nom auquel il renvoie s'appelle. ماذا يدعى؟ s'appelle يدعى يسمى l'antécédent. l'antécédent. نعم l'antécédent يسمى الاسم السابق. الاسم السابق. الاسم السابق. يأتي مثال après par exemple الاسم السابق هنا الكتاب. إذن l'antécédent الكتاب. نعم إذا l'antécédent نعم et il s'accorde إنه ويتوافق avec مع ماذا؟ يتوافق مع avec مع. نعم يتوافق مع s'accorde يتوافق avec مع lui معه en genre. بماذا يتوافق معه؟ في الجنس أي التذكير والتأنيث لو féminin et le masculin le genre et en nombre ويتوافق معه في العدد. نعم في ماذا؟ في العدد. إذن nombre عدد genre جنس أي معنى جنس أي التذكير والتأنيث le féminin et le masculin et ou le féminin المؤنث والمذكر. نعم إذن المؤنث والمذكر أيضا aussi مع العدد le nombre.
نعم. إذن الاسم الذي تشير إليه يطلق عليه الاسم السابق. الاسم السابق. L'antécédent, الاسم السابق. L'antécédent, الاسم السابق. نعم. الاسم السابق. ويتفق معه في التذكير والتأنيث والعدد. نعم. هنا ici الكتاب le masculin. الذي le masculin. نعم. الكتاب مفرد singulier. الذي مفرد singulier. D'accord. إذن يتوافق معه s'accorde. يتوافق معه avec lui en genre et en nombre. En genre et en nombre. نعم. إذن هذا هو كل شيء فيما يتعلق بالاسم الموصول. Le pronom relatif. أيضا aussi هنا نقرأ جولي. Nous verrons سنرى. Nous verrons en futur. نعم. أو après 5 minutes وهكذا. إذا nous verrons dans cette leçon ou après à la prochaine future. نعم. après la leçon 43. نعم. Nous verrons dans cette leçon الذي نعم qui renvoie نعم à un masculin singulier. إذا مفرد مذكر. D'accord. إذا nous verrons dans cette leçon الذي إذا درس الذي نعم qui renvoie نشير إلى à un masculin المذكر singulier مفرد نعم celui qui ou qui est ou celui qui الذي. نعم. إذن الذي هو اسم الموصول. إذن الاسم الموصول هنا الذي نعم. إذن الذي نعم. الذي نعم. الآن maintenant je lis الكتاب. الكتاب le livre. الكتاب le livre. الكتاب le livre. الذي qui est. الذي qui est. qui est. الذي الكتاب ضمة. الكتاب للتعريف الكتاب son التعريف كتاب ضمتان avec التعريف ضمة واحدة. d'accord. إذن الكتاب الذي le pronom relatif. الاسم الموصول. إذن الذي le pronom relatif الذي الاسم الموصول. الكتاب الذي على المكتب. على le proposition على sur على le bureau المكتبي. على المكتب au cas indirect. toujours après le proposition على le nom المكتب يصبح vient. نعم. يصبح المكتبي كسرة. لا نقول المكتب على المكتب c'est faux. لا نقول على المكتبة c'est faux.
c'est vrai المكتبي على المكتب. إذا الكتاب الذي الاسم الموصول على المكتب صلة الموصول. صلة الموصول appelé صلة الموصول. نعم. relatif appelé صلة الموصول qui صلة الموصول on complète complète ماذا؟ complète la phrase complète son sens يتمم المعنى complète son sens للمدرس على المكتب. لمن الكتاب الذي على المكتب؟ لمن الكتاب الذي على المكتب؟ الكتاب الذي على المكتب لو بروبوزيسيون للمدرس لام حرف جر اسم المجرور المدرسي مجرور بحرف الجر او كا انديريكت توجور كسرة. نعم. إذا هذه الجملة كلها لا فراز نسميها تدعى s'appelle الجملة الاسمية لا فراز نومينال. الجملة الاسمية لا فراز نومينال. الكتاب لو نوم الذي لو نوم المكتب لو نوم المدرس لو نوم. الجملة الاسمية. نعم. الكتاب مبتدأ. نعم. الكتاب مبتدأ. الذي اسم الموصول على لو بروبوزيسيون على. نعم حرف الجر. المكتب اسم المجرور مجرور بحرف الجر مجرور بماذا؟ بالكسرة او كا انديريكت. نعم. لام حرف الجر حرف الجر لو بروبوزيسيون المدرس اسم المجرور بمجرور بحرف الجر بالكسرة او كا انديريكت. بوا فيني هذه الجملة كومبليت كاملة نقطة. إذا الكتاب الذي غنفوا يشير إلى. إذا الذي يشير إلى ماذا؟ غنفوا لو نوم الكتاب الذي يعود على الكتاب. إذا يشير غنفوا الكتاب الكتاب الذي ماذا؟ الكتاب الذي على المكتب صيغ لو بيغو. ما به؟ لمن؟ هو للمدرس إذا الكتاب الذي على المكتب. هذا الكتاب الذي على المكتب هو للمدرس enseignant. نعم. دو l'enseignant. نعم. هو للمدرس. نعم. إذا لي تأتي بمعنى أيضا بوخ. إذا بوخ l'enseignant للمدرس. نعم. إذا الكتاب الذي renvoie على المكتب للمدرس. إذا الذي الاسم الموصول على المكتب صلة الموصول. صلة الموصول الذي على المكتب. إذا صلة الموصول الذي على المكتب. نعم. إذا الكتاب الذي على المكتب للمدرس. نعم. إذا الذي الاسم الموصول. نعم. على المكتب صلة الموصول. نعم. صلة الموصول qui en complète son sens. نعم. هذا الكتاب يسمى l'antécédent. الاسم السابق. L'antécédent. نعم. s'appelle l'antécédent et il s'accorde
نعم ويتوافق avec مع lui يتوافق معه يعني مع الذي en genre في الجنس الجنس هنا ما هو لو masculin الكتاب مذكر وليس مؤنث نعم الذي مذكر وليس مؤنث الكتاب الذي لو masculin singulier d'accord نعم الاسم الموصول نعم إذا كومبليت صلة الموصول مع اسم الموصول صلة الموصول مع اسم الموصول complète le sens de. Complète le sens de. نعم إذا le livre qui est sur le bureau est au professeur أو l'enseignant نعم هذا هو كل ما يتعلق بالاسم الموصول الذي نعم الآن نعم remarque ملاحظات أولا la proposition نعم la proposition نعم la proposition relative صلة الموصول نعم peut avoir différentes formes يعني نقول يمكن أن يكون للجملة أو لصلة الموصول هذه أو غيرها نعم أو غيرها يمكن أن يكون يمكن avoir different form أشكال مختلفة أشكال different مختلفة form أشكال نعم form son S شكل form avec S أشكال pluriel أشكال singulier شكل أشكال singulier أشكال pluriel avec S forme avec S أشكال pluriel أشكال نعم إذا forme avec S أشكال different son S different singulier مختلف إذا شكل مختلف شكل singulier مختلف شكل مختلف أشكال مختلفة فتحة تا مربوطة تعبر عن فمنا أشكال مختلفة ضمتان نعم إذا شكل مختلف سنجولير أشكال مختلفة سنجولير أشكال مختلفة بلوريال إذا أشكال مختلفة peut avoir different form إذا يمكن أن يكون للجملة النسبية أو صلة الموصول ماذا يمكن أن يكون لها أشكال مختلفة Dans exercice suivant في التمرين التالي هذا يعني في هذا التمرين التالي نعم ما به Dans exercice suivant elle est suite un verbe فعل على accompli إذا يمكن على accompli إذا elle est suite un verbe على accompli
ما معنى ألا أكومبلي؟ لأكومبلي فعل ماض. لأكومبلي فعل ماض. فعل ماض. خسيت. فعل ماضي. إذا يمكن أن يكون في التدريبات التالية هذه واحد أبخي دو تخوا وهكذا. نعم. يمكن أن يكون للجملة النسبية أو لصلة الموصول أشكال مختلفة. نعم لصلة الموصول. نعم لصلة الموصول مثل الفعل الماضي. إذا باخ إكزام فعل الماضي لأكومبلي. نعم سوا إن بريبوزيسيون. أيضا حرف الجر مثل على المكتب. مثال باخ إكزام على المكتب. نعم préposition et son complément الجار والمجرور. إذا هذا الجار وهذا المجرور. هذا هو الجار وهذا هو المجرور. الجار هو le préposition والمجرور هو اسم المجرور بسبب حرف الجر هذا. après يأتي الاسم. نعم يأتي الاسم le nom مجرور بحرف الجر بالكسرة au cas indirect toujours. نعم. إذا دو grammaticalement يعني قواعديا نحويا. نعم بشكل نحوي بشكل قواعدي. grammaticalement le relatif إن اسم الموصول le relatif. نعم et يكون un qualificatif يكون نعتا. يكون نعتا. يكون نعتا. الكتاب الذي لو qualificatif. نعم يكون نعت. إذا نعت دو l'antécédent. نعم دو l'antécédent أي نعتا للاسم السابق. الكتاب l'antécédent. نعم الذي لو qualificatif. نعم الكتاب الذي. نعم هذا هو الملاحظات الاثنتان ومارك 1 ومارك 2. نعم يكون نعتا للاسم السابق. نعم الكلمات الجديدة لو نوفومون. نعم الكلمات الجديدة لي نوفومون. نعم مكتبة. تأتي مكتبة من مكتب. مكتب لو سنجليer. نعم مسكولا. مكتبة لو سنجليer féminin. مكتبة. إذا مكتبة لو بيرو مكتب. نعم لا bibliothèque مكتبة. libraire مكتبة. إذا libraire أو bibliothèque مكتبة. bureau مكتب. نعم مروحة. ميم كسرة راء سكون. ميم كسرة راء سكون مر. واو فتحة مروة. ها فتحة ها مروحة. تا ضمتان تن مروحة. فونتيلاتور مروحة. فونتيلاتور مروحة. فونتيلاتور مروحة. إذا هذه مروحة. إذا هذه مروحة. نعم هذه مروحة. إذا هذه مروحة. نعم هذه مروحة. تمام. الثانوية. لسه الثانوية. نعم هنا ici
إيسي هنا إيسي. نعم. تأتي أيضا حاد حاد ح ألف سكون نعم. دال شدة حاد. دال ضمتان دن حاد. مثال آخر autre exemple حار شو حار دو lettres حاد دال بلس دال سكون بلس دال ضمتان حاد نعم حاد نعم. إذا حاد هذه هي حاد تونشون حاد تونشون حاد. إندونيسيا إن همزة كسرة نون سكون إن. دال ضمة واو سكون دو إندو. نون كسرة يا سكون ني. سيا إندونيسيا أندونيز إندونيسيا إندونيسيا. نعم. هذه هي الكلمات الجديدة les mots les nouveaux mots. نعم. هذه هي الكلمات الجديدة. الآن أخيرا اقرأ لي. الطالب الذي خرج فعل ماض. l'accompli خرج نعم. est sorti خرج نعم. الطالب الذي خرج من الفصل la classe الفصل. من l'opposition من الفصل. ما به الطالب الذي خرج من الفصل الآن maintenant الآن adverbe de temps. نعم. إذن الآن هذا للوقت pour le temps. نعم. إذن adverbe de temps الآن maintenant. نعم. الآن maintenant. نعم. إذن الطالب l'étudiant نعم ou l'élève نعم. الذي celui qui ou qui est. إذن الذي qui est l'élève ou l'étudiant qui est الذي خرج sorti نعم. qui est sorti خرج من de نعم. الفصل la classe نعم. la classe الآن maintenant نعم. من إندونيسيا إندونيز نعم. من إندونيسيا يعني هو أتى de إندونيسيا نعم. إندونيز نعم. دو. إذن الطالب الذي le nom le pronom relatif نعم. خرج من الفصل الآن من إندونيسيا. هذه الجملة كلها من هنا إلى هنا après point نعم. هذه الجملة كلها هي la phrase nominale الجملة الاسمية. الطالب الذي نقول جملة اسمية أم جملة فعلية؟ الطالب الذي خرج يعني هنا تأتي الذي خرج الطالب الخارج الذي خرج تأتي
صفة أو تأتي نعت. تأتي نعت. un qualificatif. الطالب الخارج. نعم الخارج. إذن هذه مقدرة على نعت. نعم يعني الطالب الخارج من الفصل الآن. الآن نقرأ هكذا قراءة. هذه الآن معناتها قراءة فقط سلم. اقرأ. الطالب الذي خرج من الفصل الآن من إندونيسيا. نعم. دو الكتاب لوليف الذي نعم كي على المكتب. على المكتب لو بروبوزيسيون على سور المكتب. نعم نفس هذا المثال. الكتاب الذي على المكتب للمدرس. الكتاب الذي على المكتب هو للمدرس. هو للمدرس. 3. ثالثا لمن هذا القلم الجميل؟ لمن؟ اللام حرف الجر لو بروبوزيسيون لي. من؟ كي لمن لا كيستيون. نعم لمن هذا القلم. هذا سوسي القلم لو ستيلو الجميل بو. نعم الذي كي على المكتب sur le bureau. نعم لمن هذا القلم الجميل الذي على المكتب؟ لمن هذا القلم الجميل الذي على المكتب؟ هذا القلم على المكتب هنا هكذا. لمن هذا القلم الجميل الذي على المكتب؟ لمن؟ نعم. 4. رابعا البيت الكبير الذي في ذلك الشارع للوزير. مينيستر وزير مينيستر. نعم البيت la maison. الكبير grand. الذي نعم الذي qui est في ذلك في dans ذلك celui-ci الشارع. نعم في ذلك الشارع. في لو بروبوزيسيون الشارع au cas indirect. نعم toujours. للوزير اللام لو بروبوزيسيون. نعم après للوزير كسرة. نعم في ذلك الشارع للوزير. نعم إذن البيت الكبير لمن البيت الكبير؟ لمن البيت الكبير؟ البيت الكبير الذي في ذلك الشارع لمن؟ هو للوزير. نعم هو للوزير. مثل هذا الكتاب الذي على المكتب لمن؟ هو للمدرس. نعم هو للمدرس. البيت الكبير الذي في ذلك الشارع هو للوزير. إذن البيت الكبير الذي في ذلك الشارع للوزير. pour le ministre. نعم هو للوزير. 5. خامسا السرير لولي. السرير لولي الذي في غرفة خالد dans la chambre de Khaled. نعم في غرفة خالد. ما به cassé هو مكسور. إذن مكسور cassé. نعم السرير الذي في غرفة خالد مكسور. السرير مبتدأ مكسور خبر. نعم له مبتدأ له خبر. نعم الذي اسم الموصول. في حرف الجر. غرفتي في غرفتي اسم المجرور. مجرور بحرف الجر بالكسرة أو كان ديريكت. خالد في غرفة خالد. نعم ما به مكسور كاسي. وهكذا ننهي درس اليوم على بركة الله، وهو درس جيد وهام يتعلق باسم الموصول الذي لو pronom relatif. نعم je vous souhaite. نعم je vous souhaite
بون شانس. أتمنى لكم التوفيق والحظ السعيد بأن تتابعون معي. نعم، هذه الدروس، ووصلنا اليوم إلى الدرس الرابع الثالث والأربعون، إلى الدرس 43. 43. Au revoir, à bientôt. إن شاء الله أتمنى لكم التوفيق، وإن شاء الله في درس جديد سوف نتابع تمارين عامة على صلة الموصول أو اسم الموصول، وعن كل ما يتعلق بما أخذناه من الدروس السابقة. مع السلامة. Au revoir.